صارت قصة بيفتح تمه، بيحكي نظريات وقصص ما بيهمه. بالفلك أستاذ والطب حكيم، والناس تقلو خلص يا فهيم. دحشن فوق بكل شردة ووردة، حتى لو الخبر عن مي باردة، بيشرح وبيفسر بخطط كلها جامدة، وبيغرقك بتفاصيل ما في منها فايدة. بيقلك أنا كنت أول من قال، وإنه نيوتن أصلا سرق من المجال. بتحكي عن الجوع بيقولك عن الريجيم، وبس تشوفه عم ياكل بتقول يا رحيم. دحشن فوق بكل شردة ووردة، حتى لو الخبر عن مي باردة، بيشرح وبيفسر وخطط كلها جامدة، وبيغرقك بتفاصيل ما في منها فايدة. عطيها. بيفتي بالسياسة والهندسة النووية، وبيحلف انه كان مع ميسي عشوية. دايما معزوم على حفلات وتكريم، كأنه مصير الأمة ومهور العظيم. داحش أنفه بكل شردة ووردة، حتى لو الخبر عن مي باردة، بيشرح وبيفسر بخطط كلها جامدة، وبيغرقك بتفاصيل ما في منها فايدة. بالحارة اسم جوجل وبالبيت زعيم، وماشي بمبدأ كلامي كله سليم، ما بينتظر بمرة من حدا كئيب، وأفكار كتيرة وما عندها تنظيم. داحش أنفه بكل شردة ووردة، حتى لو الخبر عني باردة، بيشرح وبيفسر بخطط كلها جامدة، وبيغرقك تفاصيل ما في منها فايدة. بيحكي ويتخيل حاله علم مشهور، بتشوفه صافن يقرب بين السطور، وإذا جربت تسأله شي سؤال قديم، بيدوخ ويتلبك وبيبان إنه غشيم. داحش أنفه بكل شردة ووردة، حتى لو الخبر عن مي باردة، بيشرح وبيفسر خطط كلها جامدة، وبيغرقك تفاصيل ما في منها فايدة.